शौबे तजवीद व क़िरात जामिया अक्कल कुआ मौसूफ तशरीफ़ लाएँ और हम सामईन को अपनी मंझी हुई आवाज़ में बेहतरीन तिलावत से महजूज़ फरमाएँ। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. ما شاء الله أحسنت وزينت. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم. الله أحسنت وزينت. هذا يومكم الذي كنتم توعدون. ما شاء الله. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. ما شاء الله. باعدنا يا رب من عذاب جهنم. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
بارك الله فيك، أحسنت. يوم تطوى السماء كطي السجل للكتاب كما بدانا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. الله ما شاء الله، أحسنت وزينت يا قارئ، أحسنت الوقف ما شاء الله. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقيهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم وعدنا الله حق، وعد الله حق. الله يبارك فيك، بارك الله في صوتك. آمين. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده. الله أكبر ما شاء الله. الله أكبر، الله أكبر. زينت يا قارئ، بارك الله في عمرك. وعدا علينا إنا كنا فاعلين. الله سبحان الله. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما شاء الله. صلى الله على النبي، اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم. قل إنما يوحي إلي أنما
إله إلا الله. فهل أنتم مسلمون؟ الله ما شاء الله. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. الله ما شاء الله. مقام حزين، اللهم اجعلنا من الصالحين. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. الله. اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. ما شاء الله. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قل رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان. وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. قل رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. اللهم نحن الحديث.
माशाअल्लाह, अहसंत। إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. الله الله الله. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى. الله ما شاء الله، مقام جميل، أحسنت وزينت يا قارئ، الله يفتح عليك. وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. الله، اللهم احفظنا من عذاب النار. عذاب الله شديد، اللهم احفظنا منه. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكرى وما هم بسكرى. الله، زيدك زادكم الله علما وفضلا. وترى الناس سكرى وما هم بسكرى. وترى الناس سكرى وما هم بسكرى ولكن عذاب الله شديد. صدق الله العظيم. माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। कारी साहब ने मुख्तलिफ़ रिवायतों में ऐसी आयतें पढ़ सुनाई जिसमें जन्नत के भी वादे हैं,